توجه ركب عائشة وطلحة والزبير إلى مكة لإثارة أهلها واستنفار من يرى من واجبه أن يطالب بدم عثمان. وخرجت أمهات المؤمنين تودعن عائشة وهن باكيات، بحيث عرف هذا اليوم في تاريخ الإسلام بيوم النحيب. وفي مكة وفقت عائشة وطلحة والزبير في استنفار 1000 من أهلها، خرجوا مع الخارجين إلى البصرة حتى وصل الركب إلى مكان في الطريق يدعى الحوأب. وسمعت عائشة رضي الله عنها كلاب الحي تنبح، فسألت: أي ماء هذا؟ هذا ماء الحوأب يا أم المؤمنين. وتضطرب عائشة وهي تقول: إنا لله وإنا إليه راجعون، ما أراني إلا راجعة. ولم يا أم المؤمنين؟ ويزداد اضطراب عائشة وهي تقول: لقد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنده نساؤه يقول: ليت شعري أيتكن تنبحها كلاب الحوأب، وإياك أن تكوني أنت يا حميراء. تقدمي رحمك الله ودعي هذا القول يا أم المؤمنين. وهل استمرت عائشة في التقدم نحو البصرة ماضية في عدائها لعلي، وقد استرجعت هذا القول إلى ذاكرتها، بل ضربت عنق بعيرها وقالت لمن حولها في شبه استغاثة: ردوني ردوني. وهل استجاب طلحة والزبير لهذا التغيير المفاجئ في موقف عائشة؟ لا يا أخي، فقد كانت عودة عائشة على هذه الصورة تعني خذلان طلحة والزبير، وهو أمر غير مقبول عندهما تماما، وكان لا بد من وسيلة لإقناع عائشة بالمضي في طريقها معهما. سيدي، كيف السبيل لمثل هذه الوسيلة، وقد تذكرت عائشة ما تذكرته من حديث النبي، ذلك الذي يحذرها فيه بما يشبه التصريح من المضي في رحلتها ضد علي. هنا يا أصحابي يسجل التاريخ مع البالغ الأسف أول شهادة زور في تاريخ الإسلام، ويأتي طلحة والزبير بمن يقدما على هذه الشهادة بين يدي عائشة أم المؤمنين. وتفعل شهادة الزور فعلها في نفس عائشة، فتمضي مع الركب الخارج على علي. ويعلم الخليفة الرابع بخروجها مع طلحة والزبير لتأليب الناس عليه، فيخرج لملاقاتها. ويلتقي الجيشان في واقعة الجمل المعروفة في تاريخ الإسلام كأول معركة اقتتل فيها سيفان مسلمان. وتنتهي المعركة بانتصار علي وهزيمة طلحة والزبير، وتعود عائشة إلى المدينة وقد أمضها الحزن لما سال من دماء المسلمين، وهي تردد في أسى: ليتني مت قبل هذا اليوم ب20 عاما. وتصل أنباء القتال إلى معاوية بالشام، فيمضي قدما، يمضي فيما هو آخذ به من عناد ومن خروج على الخليفة الجديد.